الوغ على عكس المؤسسات التعليميه، هنا كنتكلم باغ اكزومبل على الكوليج الابتدائي ليسي انسي دو سويت. دونك لو كورسوس ديال الفورماسيون اللي كيكون عندنا في التكوين المهني كيكون مخالف لهذا الشيء اللي عندنا او نيفو بيان سور ديال الكوليج ليسي انسي دو سويت، سواء بالنسبه للستاجير، سواء بالنسبه للطريقه اللي غادي يتعامل بها، سواء بالنسبه للطريقه اللي غادي يقرا بها. داكوغ، هادشي نورمالمون قلتو بين قوسين. علاش؟ حيت الماجوريتي في الناس اللي كيكونوا يلاه التحقوا بالمؤسسات ديال التكوين المهني كيوقع لهم واحد الخلط، وبعض المرات كاين اللي كيتصدم فيهم وما تيعرفش يميز ما بين ديك لا فاز دو ترانزيسيون، يعني المرحله الانتقاليه من الليسي بيان من الكوليج لمكاتب التكوين المهني او لي زيتابيسمون بارون ديال التكوين المهني، تيوقع ليه واحد الخلط، سوا تي ابوندوني، سوا كيجي ان شوك، سوا ما كيتبعش مزيان. بيان سور هادشي ما كاينش انه ما كاينش الناس اللي كيقراو. انا اللي كندير معاكم بيرسونيلمون جو سوي برودوي ديال لوفيس. Donc, c'est-à-dire l'office, normalement, elle est marginalisée. Je ne sais pas si je me permets de dire ça, mais bon, elle est marginalisée. Et souvent, on entend parler que تكون المهني كيمشي لي غير دوك الناس اللي ما توفقوش في القرايه، تكون المهني كيمشيو لدوك الناس اللي مجرين لهم المؤسسات ديالهم التعليميه الى اخره من الهضره هذه. بيان سور انا سور انترنت جي روماركي دي فيديو كاين شي وحدين اللي كيانسيتيو العين كونتر التكوين المهني، لا راه كيتصطاو عليكم لا هذه نو كونترير. نورمالمون ابخي لو ديسكور دو سا ماجيستي، دونك الامور راه واضحه. التكوين المهني ولا وجهه للجامعيات التخصصات وهو اللي كيشارك نورمالمون في المارشي دونطوا بواحد لابارت كبيره. هذا كاين بين قوسين غير باش نعرفوا شنو عندنا ونبدلوا الفكره اللي غتكون عندنا بالنسبه للتكوين المهني، باش نتفقوا نحس على واحد الدبلوم اللي كيشفع لنا اننا نزالوا واحد العمل معين كما قلنا وربطنا بالعنوان ديال ميتي اي فورماسيون. الوغ، من الحوايج اللي خصنا نكونوا عارفين نورمالمون في التكوين المهني كاينين لي فيليير. داكوغ، كاينين بزاف لي فيليير. هاد لي فيليير مقسمين سواء على الدومين تيرسيير ولا على الدومين تكنيك اندستريال. الدومين تيرسيير هو بحال المحاسبه، الكونتابيليتي، جيستيون دي زونتربريز، ماركتينغ استراتيجيك، واحد الموديول في جيستيون دي زونتربريز باغ اكزومبل سكرتاريا انسي دو سويت. Et on a aussi à côté le domaine technique ou le domaine industriel, par exemple l'électricité bâtiment, électricité industrielle, menuiserie aluminium au bois, mécanique automobile, diagnostic, ainsi de suite. Donc avec des appellations les quelques filières. Donc on va chercher les détails avec en gros. هذا واحد الجهه. الوغ بالنسبه لاي ستاجير غادي يلتحق بمكتب التكوين المهني كتكون عنده ديجا اون ايدي في الانسكريبسيون ديالو على شنو باغي يدير كوم فيليير. بيان سور اللي خاصو ياخذها بعين الاعتبار المستوى الدراسي ديالو وياخذ المؤهلات ديالو الى اخره. حيت ما يمكنش نورمالمون غادي تكونوا لاحظتوا هذه القضيه هذه، ما يمكنش شي واحد عنده مثلا مستوى ديال السادس ابتدائي وغادي يدير باغ اكزومبل ارفير، خاصو او موا يكون عنده واحد لي كريتير معينه باش يقدر يلتحق بواحد القسم ولا بواحد المحرف ولا بواحد لاتولي اللي فيه واحد فيليير معينه. اكزومبل ارفير خاص يكون عندك او موا 3 اني كوليج من التاسعه. بالنسبه للترين خاص يكون عندك نيفو باك. بالنسبه للتكنيسيان سبيسياليزي خاص يكون عندك الباك ديالك وبيان سور باك سيونتيفيك. دونك هادو بيان سور خاص الانسان يكون على عين بهادشي. هادشي باش كيجيب لانفورماسيون، يعني خاص لو ستاجير يكون كاباب انه قادر يكوليكتي لانفورماسيون. داكوغ، لا كوليكت لانفورماسيون باش يعرف ما له وما عليه وشنو كيتسنى. اتفقنا. الوغ بيان سور ابخي كيبدا بيان سور الكورسوس ديالو. هاد الكورسوس كيكون على حساب الفورماسيون اللي كيدير. هاد الفورماسيون اللي كيدير كتكون فورماسيون على حساب واش فورماسيون ديال عام، فورماسيون ديال عامين، فورماسيون ديال 3 سنين. شكون اللي كيحكم في هادشي؟ كيحكم فيه نورمالمون المود فورماسيون اللي كيقرا فيه. اتفقنا. وكيحسب فيه لو تيب دو فورماسيون. حنا غنشوفوا هادشي بلي ديتاي. دابا انا كندير غير جوست اون بتيت انتروداكسيون باردون باش نعرفوا علاش كنتكلم. بيان سور ملي كندخلوا للتكوين المهني كنبداو نسمعوا كلمات جداد علينا، باغ اكزومبل او اف بي بي تي، ايستيا، نتيك، à l'intérieur de liste اللي كنقراو فيها كنبداو نسمعوا الكاد، سي سي جي بي، دي زاكتيفيتي بارابيداغوجيك، كنسمعوا شي كلمات اللي جداد علينا. حنا غادي نحاولوا ان شاء الله في هذا الفيديو ديالنا في هذا الميتي فورماسيون نطرقوا لكل كلمه شنو كتعني. هاد الكلمات كيكونوا سو فورم دابريفياسيون ديال دي سيغل، يعني ابريفياسيون سيغل باغ اكزومبل عندو بي سميتي ائتمان خالد. الوغ نقدروا نديرو او بوان ك، او نسبه للائتمان، ك نسبه لخالد. à votre niveau bien sûr. ملي كنشوفوا شي لعيبه ديال الكره باغ اكزومبل كيكونوا ليونيل ميسي باغ اكزومبل، جو دون دي اكزومبل جو في دير نابورت كوا جوست بور إليستري، كتكون مكتوبه ديك ال بوان ميسي، يعني ما يمكنش يديروا الكلمه كامله. سي لا ميم شوز بالنسبه للوفيس، يعني بالنسبه للوف بي بي تي سي دادير شنو؟ اوفيس فورماسيون بروفيسيونيل دو لا بروموسيون دو ترافاي.
اتفقنا كناخذوا الكلمه الاولى الحرف ديالها، الحرف ديال الكلمه الاولى، الحرف ديال الكلمه الثانيه، الحرف ديال الكلمه الثالثه انسي دو سويت اون فونكسيون ديال لو نومبر دو مو اللي كاينين. كناخذوا ديما الحرف الاول وكنديروا واحد لو سيغ ولا واحد لابريفياسيون. حنا غنشوفوا هادشي اون ديتاي. Après, nous allons voir ensemble, si vous voulez, les modes de formation qui m'a déjà parlé. On va voir aussi les types de formation. On va voir aussi les attitudes, bien sûr un stagiaire, le comportement en fonction de chaque filière. On a bien sûr notre niveau, on va s'intéresser précisément à le point top de la réparation des véhicules automobiles à les niveaux, qualifiés, techniciens spécialisés. Bien sûr, le مناسبة غادي نشوفوا حتى لي نيفو اللي كاينين، داكوغ اللي كاينين بالنسبة للتكوين المهني، وغادي نشوفوا ابخي نورمالمون كومون كيفاش كيتحسب نورمالمون النقطة ديال النجاح اللي كتهمكم بيان سور باش تاخذوا الدبلوم ديالكم. هنا كنتكلم على نسبة النجاح بالنسبة لي موديول اللي غادي دوزو، الامتحانات اللي غادي دوزو. غادي نتكلموا اوسي على كيفاش كتحسب النقطة ديال السلوك في المؤسسة، وغادي نشوفوا الا قدر الله وقع لك شي مشكل في المؤسسة كيفاش كتوقع لك لا سانكسيون. داكوغ كيفاش كنقول لكم باللغه غنشوفوا بطريقه اداريه باش تعرف لي كل عليك، حيت هنا كنتحولوا من تلميذ كيقرا في الليسي ولا تيقرا في الكوليج لواحد لو ستاجير، واحد المتدرب. غير هنا المتدرب ما كيتخلصش، ولكن الكلاس ديالو شنو هو انه كيتعلم واحد الحرفه، واحد الميتي اللي غادي يخليه يمشي لسوق الشغل باش ياخذ واحد نورمالمون واحد العمل اللي غادي يتخلص عليه من بعد. دونك c'est-à-dire c'est une phase d'acquisition, d'apprentissage d'un savoir-faire qui va vous permettre par la suite d'avoir une rémunération en fonction du travail اللي غادي ديرو ولا الميتي اللي غادي ديرو. اتفقنا؟ دونك غادي نبداو ايتاب بار ايتاب ونبداو بلي زابريفياسيون اللي كنشوفوا بيان سور واللي غادي نواجهوهم في التكوين المهني.